هالو everybody welcome to ستارك فور سوفتوير. النهارده هنتكلم عن التريموكس وعن اداه النجروك. كل المشاكل اللي بتقابلنا في الفتره دي هي ان النجروك ما بيشتغلش، الكونكشن تي سي بي ما بيظهرش. فالوقت احنا هنتكلم عن ازاي نحل المشكله دي. اولا انت لازم أن يكون عندك برنامج الفي بي ان الترا سيرف في بي ان، وهنشغله بالشكل ده كده. ظهر معانا ان في داتا شغاله. بعد كده هنفتح التريموكس. كلير، هنعمل اس. موجود معانا اداه النجروك. هنكتب الكود بتاعنا نجروك دوت سلاش نجروك تي سي بي 4 أربعات، وهندوس كونكشن. ظهر معانا اونلاين دلوقتي. المشكلة برضه هتكون مش متوفرة على الإصدار الحديث. لازم أن يكون عندك إصدار النجروك اللي هو الفيرجن بتاعك 2.2.8 اللي هو موجود تحت كلمة اونلاين بالأخضر كده. متنسوش هتلاقوا الالترا سيرف في بي ان وال أداة النجروك 2.2.8 موجودة تحت الفيديو.